كيف قدروا ب 12 دقيقة بس ورسوم متحركة تحسها مرسومة باليد يا دوب فيها ألوان إنهم يعبروا عن مشاعر الفقد والحزن وتوصلك كاملة. عموما أعزائي الفيلمرز، if anything happens I love you. عشان في أفلام قصيرة رهيبة في هذا العالم تستحق إنها تنشاف وتستحق إنه يسلط عليها الضوء، عملنا قائمة فيلمر شورت واللي حنتكلم فيها عن أفلام قصيرة رهيبة، نقول لك ليش لازم تشاهدها وفين تقدر تشاهدها، ومن بعدها نحللها ونراجعها بشكل مختصر سريع. واليوم واقع اختيارنا على الفيلم الأنيميشن القصير الفائز بجائزة الأوسكار لهذا العام If Anything Happens I Love You. انيميشن دراما تراجيدي قصير بمدة عرض 12 دقيقة بس، موجود على نتفليكس، صدر في نوفمبر 2020. قصة زوج وزوجته دمر علاقتهم الحزن والأسى بعد فقدانهم لبنتهم اللي ماتت في حادث إطلاق رصاص في مدرستها. إنتاج 4 منتجين مختلفين، وكتابة وإخراج ويل ماكورماك ومايكل غوفيير اللي بدأوا الإنتاج عام 2018، وأخذ منهم أكثر من سنة للانتهاء من إنتاج تحفة رسوم متحركة موجعة مؤلمة فيها ذكريات سعيدة بس الجو العام محزن ممكن بسهولة يستدر دموعك. فجهز لي علبة مناديلك ونتفليكس وروح شوف الفيلم، كلها 12 دقيقة، وبعدها ارجع لي عشان نراجع هذه التحفة الفنية. Let's go. يبدأ فيلمنا بزوجين على مائدة طعام طويلة بعيدين عن بعض جسديا ونفسيا، عبر عن مشاعرهم الحقيقية بظلال هي اللي تتفاعل وتزعق وتتضارب مع بعض، بينما الوضع حقيقة صامت محزن. يخرج الأب للحديقة عشان يلاحظ شرخ في الجدار تم طلاؤه باللون الأزرق، وتطلع الأم للدور الثاني وتبى تدخل غرفة بنتها لكن تبطل، بعدين تروح غرفة الغسيل وتلاقي تي شيرت أزرق يخص بنتها فتشوفه وتحزن وتنهار. انهيارها يسبب سقوط كرة قدم اللي تتدحرج لغرفة بنتها وتسبب في تشغيل أغنية على جهاز فاينل، فبعد ما تشتغل الأغنية يخرج من الجهاز ظل البنت اللي ياخذ ظلال الأب والأم في رحلة ذكريات سعيدة للبنت منذ طفولتها، ونشوفها وهي بيبي صغيرة، ونشوف كيف كبرت واهتمامها بكرة القدم والشرخ اللي في الجدار اللي سببته بالكورة، وبعد كذا طلته بالأزرق بنفسها. وللأسف تنتهي رحلة الذكريات السعيدة هذه بالبنت وهي داخلة مدرستها في يوم دراسي عادي عشان تموت في حادثة إطلاق نار. وآخر شيء نشوفه منها هو رسالة نصية لأبوها وأمها تقول لهم فيها إذا صار أي شيء فأنا أحبكم. ونشوف بعدها كيف ظل ومشاعر البنت قدرت تقرب ظلال ومشاعر الأب والأم من بعض وتخليهم يرجعوا لبعض جسديا فيزيائيا، وحتى الظلال ترجع تحضن بعض ويتشكل ما بينها نور على شكل ظل البنت في فريم تحفة فنية. رهيب جدا كيف قدروا يعبروا عن الكثير من المشاعر من غير ولا كلمة. الأسلوب كان فني جدا والموضوع كان مهم جدا. وصلني منه كيف إنه رغم إنه أثر الفقد مؤلم وموجع، كيف لازم إحنا نتذكر اللحظات الجميلة ونمضي بحياتنا وما نجعل الفقد سبب لفقد آخر. الرسوم على الرغم من بساطتها وتظهر وكأنها مرسومة باليد إلى أنه متعوب عليها في تفاصيل مدروسة بعناية. استخدام الظلال للتعبير عن الأرواح والمشاعر، الاختيارات المميزة في الألوان، الانتقالات بين مشهد وآخر وذكرى وأخرى كانت ذكية جدا وسلسة جدا للعين وتوصل بسرعة للقلب. زي الفيلم الفائز بأفضل انيميشن طويل هذه السنة سول. ما أعتقد أنه الكونسبت في هذا الفيلم ممكن يطبق في أي لايف أكشن ويطلع بنفس الجمال.
تقييم فيلمر ل If Anything Happens I Love You هو 9/10. الفيلم فاز بجوائز عالمية كثير، منها أوسكار أفضل أنيميشن قصير هذه السنة. وختاما أصدقائي، حياتنا على هذا الكوكب قصيرة محدودة، سنفقد فيها الكثير وسنفقد يوما ما، فرسالتي هي أنه نحاول نصنع لحظات سعيدة مع كل من نحب ونتذكرهم بيها بعد فقدانهم، وما نخلي المشاعر السلبية والحزن والأسى يفرقونا عن بعض. علمني هذا الفيلم انه الابداع ما يحتاج ساعات، واحيانا ما يحتاج كلمات. الفنان الحقيقي حيقدر يلاقي الاسلوب المناسب لتوصيل فكرته ويستغل كل ثانية في عمله عشان تكون مؤثرة وتصل للناس. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، واللايك لو عجبكم الفيديو، وقولوا لي ايش في افلام شورتس ثانية تبغوا تشوفوها في هذه القائمة، ودائما كونوا فيلمرز. Rolling.